السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتطرق لتطبيق لكالكول انتجرال، وهو حساب مساحات كالكول دير. دونك هاد لي انتجرال كيساعدونا أيضا في حساب مساحات بعض الأجزاء أو بعض المساحات التي يصعب حسابها باستعمال القواعد المعروفة، مثلا قاعدة مثلث، قاعدة مستطيل، قرص وهكذا. دونك غادي نشوفو الحالة الأولى، الحالة ديال اون فونكسيون كي كونتينيو بوزيتيف، دالة متصلة وموجبة. دونك soit f une fonction continue positive sur un intervalle AB. Et ça, CF, sa courbe représentative, donc CF المنحنى ديالها dans un repère orthonormé OIG. Soit delta, la zone يعني الحيز limité par المحصور بين CF المنحنى ديال دالة F، l'axe des abscisses محور الأفاصيل، les deux droites d'équation x يساوي a x يساوي b avec UA هي المنظم ديال I في المنظم ديال G اللي غادي نسميوها لونيتي دو ميزور ديال وحدة قياس المساحة. دونك نشوفو أولا الشكل. دونك غادي ناخدو لو روبير ديالنا او I او G. المنحنى ديال الدالة بما أنها موجبة، دونك المنحنى غادي يكون فوق محور الأفاصيل، ها هو سي دي اف. إذا غادي نحتاجو المستقيم بمعادلة x يساوي a، والمستقيم بمعادلة x يساوي b. المستقيم بمعادلة x يساوي a ويساوي b، يعني فهما مستقيمان عموديان، x يساوي a x يساوي b. دونك هاد الدلتا اللي كنقلبو عليها اللي هو هاد الحيز بين منحنى الدالة f محور الأفاصيل والمستقيم x يساوي a و x يساوي b، هو هذا الدلتا، هو الجزء الملون هنا. صافي. دونك شنو هي هاد يو a هي المساحة ديال هذا المستطيل، ها هي إي، ها هي جي. المنظوم ديال إف المنظوم ديال جي يعطينا المساحة ديال هذا المستطيل، هي اللي كنسميوها يو أ. إذا مباشرة أننا ننطلقوا الخاصية ديالنا أن لحساب هذه المساحة فهي هذا التكامل لاغ دو دلتا، مساحة الدلتا هو الانتجرال من أ حتى ل ب ديال اف دو إكس دي إكس في يو أ في وحدة قياس المساحة. رد البال راه أ أصغر من ب، باينة هنا من الانترفال أ بي، وباينة حتى في الشكل أيضا أن أ أصغر من ب، لأن إلا كانت اف موجبة و أ أصغر من ب راه غادي يكون الانتجرال غادي يكون بوزيتيف، ميمكنش يكون نيجاتيف. دونك هذه هي الخاصية باش كنحسبو مساحة ديال واحد لا زون تكون ليميتي par la courbe d'une fonction positive, l'axe des abscisses et de droite l'équation x est égale à a et x est égal à b. On va voir un exemple. Je vois l'exemple suivant. Calculons l'aire de la zone delta limitée par CDF avec f de x et x carré plus 1 et l'axe des abscisses il est de droite x est égal à 0 x est égal à 3. Donc هنايا المنظور ديال i كيساوي المنظور ديال j كيساوي 2 سنتيمتر. دونك هذا هو الشكل، هذا هو لا كورب ديال لا فونكسيون هنا بالخضر، ها هو محور الافاصيل، ها اكس يساوي صفر، ها اكس يساوي 3. اذا بغينا المساحه ديال هذا الحيز ماشي مستطيل ماشي مربع ماشي مثلث باش يمكننا نحسبوا المساحه ديالو بالطرق الاعتياديه. دونك غادي نلتجئوا لهذه الطريقه ديال لي زانتيغرال. دونك قلنا اف كونتينيو، علاش هاد الشرط ديال لا كونتينيتي؟ باش يمكننا نحسبوا الانتيغرال، يعني باش يكون هذا بريميتيف. علاش بوزيتيف؟ دونك هذه هي الحاله اللي تطرق لنا في هذه المرحله الاولى. دونك مباشره غادي يكون هو لير دو دلتا سي لانتيغرال دو 0 à 3 من 0 حتى 3 من الصغير للكبير اف دو اكس دي اكس فوا يو ا الذي يساوي الانتيغرال من 0 حتى 3 ديال اكس أس 2 زائد 1 دي اكس فوا يو ا. نحسبوا دابا هاد الانتيغرال. اون بريميتيف ديال اكس كاري سي اكس أس 3 على 3، بريميتيف ديال 1 هي اكس، دونك غتعطينا هي هادي اكس أس 3 على 3 زائد اكس من 0 حتى 3 يو ا. هنايا الصورة ديال 0 غادي تعطينا 0، دونك راه غادي نتهناو منها، تبقى لنا غير الصورة ديال 3. 3 أس 3 27 مقسوم على 3 9 زائد 3 هي 12 في 2 سنتيمتر في 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر هي المنظم ديال اي، في 2 سنتيمتر هو المنظم ديال جي اللي هو يو ا، اللي غادي يعطينا 4 في 12 هي 48 سنتيمتر كاري. سي كلير؟ ثم غادي ندوزو للحالة الثانية، الحالة ديال فونكسيون كي كونتينيو مي نيجاتيف. دونك نيجاتيف يعني راه المنحنى ديالها غادي يكون تحت محور الافاصيل. دائما هذه هي لا زون ديتا، المنحنى ديال اف
المحور الافاصيل اكس يساوي ا اكس يساوي بي. في هذه الحاله دونك يو ا غادي تكون كيما هي. في هذه الحاله لير دو دلتا باش اننا دونك الا حسبنا الانتيغرال بشكل مباشر بحال الحاله الاولى غادي يخرج لنا القيمه سالبه، والمساحه ما يمكن ليهاش تكون سالبه. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نضربو فقط في ناقص. دونك سي موا الانتيغرال دو ا ا بي اف دو اكس دي اكس فوا يو ا. في الحاله ديال البوزيتيف كناخدوه بشكل مباشر بلا ناقص، في الحاله ديال النيجاتيف كنضربو في ناقص باش نردو النتيجه تولي موجبه. Voici un exemple. الحالة ديال لا فونكسيون f définie par cosinus x moins 2. كنعرفو أن الكوسينوس أصغر من واحد دونك فهو أصغر من جوج. دونك إلا درنا الكوسينوس ناقص جوج غتلقاو أصغر من صفر. دونك نحسبو المساحة بين سي دو اف لاكس دي زابسيس والمستقيم من x يساوي صفر و x يساوي بي على جوج. للإشارة فقط ملي يكون عندنا x يساوي صفر راه نقدرو نعوضوه بواحد الجملة. نكتبو سي دي اف لاكس دي زابسيس اي لاكس دي زوردوني. شنو هو لاكس دي زوردوني؟ هو المستقيم للمعادلة ديالو x يساوي صفر اي x يساوي بي سور دو. دونك اون لا فونكسيون اي كونتينيو نيجاتيف. نيجاتيف راه شرحنا علاش. دونك لير دو دلتا غادي تكون سي موا لانتيغرال دو 0 ا بي سور دو اف دو اكس دي اكس. دونك ملي نضربو في الناقص غادي نقلبو هادو معليش بقى كوسينوس موان 2 غادي تولي 2 موان كوسينوس. اون بريميتيف ديال 2 هي 2 اكس. اون بريميتيف ديال كوسينوس هي سينوس. دونك غتعطينا هاد القيمة بين صفر و بي على جوج. غادي نحسبو الصورة ديال بي على جوج بجوج اكس هنا تعطينا جوج في بي على جوج هي بي سينوس بي على جوج واحد دونك تعطينا بي ناقص واحد. والصورة ديال صفر غادي تعطينا صفر. وهنايا راه ضربنا في واحد سنتيمتر في واحد سنتيمتر لأن المعطيات اللي تعطات لينا أن المنظم ديال إي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي واحد سنتيمتر. دونك يساوي واحد سنتيمتر في واحد سنتيمتر يساوي غتبقى لينا هي بي ناقص واحد سنتيمتر كاري. هذا هو الشكل ديال لا فونكسيون. هذا بالأحمر هنا سي لا فونكسيون ديالنا دو موان كوسينوس إكس. ها هو لاكس دي زابسيس إكس يساوي صفر إكس يساوي بي على جوج. دونك بغينا المساحة ديال هاد الجزء بالأخضر. شفنا الحالة ديال فونكسيون بوزيتيف الحالة ديال نيجاتيف، ولكن تقدر تكون لا فونكسيون إل شونج دو سيني. دونك غادي نشوفو الحالة ديال دالة كيفما كانت كان اون فونكسيون كونتينيو كيلكونك. دونك سوا اون فونكسيون نفس المعطيات دائما مثلا غادي ناخدو اون فونكسيون كيشونج لو سيني. دونك هنايا توجد فوق محور الفاصل دونك غتكون هنا موجبة وهنا غادي تكون سالبة. دونك بالنسبة لهاد الحيز دلتا هو هذا اللي بالخضر. دونك بين سي دي اف و لاكس دي زابسيس. دونك الا بغيتو غادي نقسمو غادي ناخدو نسميو هذا دلتا واحد ونسميو هذا دلتا جوج. اذا ملي غادي نبغيو نحسبو هاد المساحة يعني بحال غادي نحسبو المساحة ديال دلتا واحد ونحسبو المساحة ديال دلتا جوج ونديرو المجموع ديالهم. دونك ملي غادي نستعملو المجموع بالنسبة لهادي غتعطينا هي اف بين ا وغادي ناخدو واحد العدد هنايا بيناتهم اللي هو سي. دونك غنحسبو الجزء من ا حتى لسي ثم الجزء من سي حتى لبي. اذا اش غادي نستعملو الا جمعناهم في التالي بحال غادي نديرو ريلاسيون دو شارل وغادي تبقى لينا من ا حتى لبي. غير هنا من ا حتى لسي غادي تكون اكسبرسيون بوزيتيف ومن سي حتى لبي غتكون نيجاتيف. وباش اننا ما نميزوش بين بوزيتيف و نيجاتيف غادي نستعملو لا فالور absolue. Donc c'est l'intégrale de A à B, valeur absolue de f de x dx fois UA. وهنايا راه جمعنا فيها الحالة ديال البوزيتيف والحالة ديال النيجاتيف. بحال دابا هاد الحالة اش غادي نديرو؟ لا فالور ابسولي غادي نحيدوها ولكن غادي نقسمو الانتيغرال من A حتى ل C بلوس انتيغرال من C حتى ل B. داكور. ونحسبو كل وحدة بوحدها وما نساوش في UA. هذه هي الحالة بالنسبة للدالة كتغير الإشارة ديالها. نشوفو مثال. ناخدو المثال ديال لا فونكسيون إكس فقط. دونك كتلاحظوا هذا هو المنحنى ديال الدالة إكس. دونك عبارة عن مستقيم. بغينا المساحة من ناقص جوج حتى لربعة. دونك غتكون هي هاد الجزء مع هاد الجزء. دونك القاعدة بصفة عامة غتكون عندنا هي على هاد الشكل. دونك سي لانتيغرال من موان دو حتى لكات اف دو إكس دي إكس يو أ. وهنايا باش نحيدو لا فالور ابسولو خاصنا نعرفو الإشارة إكس. الإشارة ديال إكس فوقاش غادي يكون كيساوي صفر؟ كيساوي صفر في صفر. من ناقص جوج حتى لصفر غادي يكون سالب. دونك غادي نحيدو فالور ابسولو نضربو في ناقص. من صفر حتى لربعة غادي يكون موجب غادي نحيدو فالور ابسولو تبقى لينا إكس. دونك ابور بريميتيف هي إكس يو كاري سور دو. متنساوش هاد الناقص هنا اللي هو هذا وهنا إكس يو كاري سور دو أيضا من صفر حتى لربعة. دونك بعد الحساب هنايا رد البال راه المنظم ديال إي كيساوي واحد والمنظم ديال جي كيساوي جوج. جوج سنتيمتر جوج واحد سنتيمتر جوج سنتيمتر.
دونك تعطينا بالنسبة لهاد الانتيغرال غادي نلقاو جوج، وهذا غادي يعطينا 8، وهنا المنظوم ديال اي وهنا المنظوم ديال جي، دونك تعطينا 20 سنتيمتر كاري. إلا بغيتو نتأكدو هنا راه ساهل، لأن الأشكال هنا اللي تعطى لنا أشكال اعتيادية، خرجنا على شكل مثلثين. شوفوا لي المساحة ديال هاد المثلث من هنا حتى لهنا 4، من هنا حتى لهنا 4، 4 في 4 16 مقسوم على جوج 8 اللي هي هادي. ثم هنايا من هنا حتى لهنا جوج، من هنا حتى لهنا جوج، جوج في جوج 4 مقسوم على جوج جوج اللي هي هادي. صافي. دونك جوج زائد 8 هي 10، ولكن ما نساوش نضربو في الوحدة ديال القياس ديال المساحة اللي هي 1 سنتيمتر في جوج سنتيمتر، تعطينا 20 سنتيمتر كاري. سي كلير. ثم غادي نشوفو الحالة ديال المساحة بين جوج ديال المنحنيين. وناخدو فونكسيون كونتينيو كيلكونك، دونك راه نسيت انايا لو اس. Donc, soit f et g de fonction continue sur un intervalle AB, c'est f et g leur courbe représentative. Donc, مباشرة هذا هو الشكل المحترك. عندنا جوج ديال الحالات. كاين هذه الحالة، ها هو سي دو اف مثلا الفوق، ها هو سي دو جي لتحت، اكس يساوي ا اكس يساوي بي. دونك بغينا المساحة ديال هذا الجزء اللي بالبنفسجي في هذه الحالة. أو كاين هذه الحالة يقدر يكونوا كيتداخلوا بيناتهم، ها سي اف الفوق، ها سي جي هنا بالخضر، هنايا كيكون تقاطع. دونك لا زون اللي بغيناها هي هذه. دونك في كلا الحالات شنو غادي نديرو؟ هي سي لانتيغرال دو لا فالور ابسولي دو اف دو اكس موان جي دو اكس. دونك راه مغاديش ندخلو التفاصيل منين جاتنا هاد الخاصية، دونك غادي نقبلوها بشكل مباشر. دونك سي لانتيغرال دو لا فالور ابسولي دو اف دو اكس موان جي دو اكس. دونك ملي كنقولو فالور ابسولي خاصنا نردو البال فوقاش غادي نحيدوها بشكل مباشر، فوقاش غادي نخليوها. بحال دابا هاد الحالة راه غادي نحيدوها بشكل مباشر. اف سي دو اف كاين الفوق ديال سي دو جي، دونك راه اف اكبر من جي، دونك اف ناقص جي غتكون موجبة، نحيدو بشكل مباشر. كون كان العكس، كون كان ديال جي الفوق وديال اف لتحت، غادي نحيدوه ونضربو في ناقص بما تعطينا جي ناقص اف. داكور. وإلا كانت بحال هاد الحالة فاش متداخلين، راه غادي نستعملو عاوتاني غولاسيون دو شارب. بحال دابا في هاد الحالة من أ حتى لسي، من سي حتى لدي، ومن دي حتى لبي. من أ حتى لسي راه ديال جي كاين الفوق ديال اف، دونك غادي نديرو جي موان اف. من سي حتى لدي العكس غادي نديرو اف موان جي. ومن بي حتى لدي، من دي عفوا حتى لبي غادي نديرو جي ناقص اف. وما نساوش في يو. فواسي عاوتاني ان اكزومبل. ناخدو المنحنى ديال دالة اف اكسبونونسيال اكس و جي كوسينوس اكس. دونك هذا هو الشكل. هنا بالخضر راه ديال الاكسبونونسيال، هنا بالحمر راه ديال الكوسينوس. دونك بغينا المساحة اللي بيناتهم اللي هي هادي. دونك من خلال الشكل راه كتلاحظوا ان الاكسبونونسيال غادي يكون فوق الكوسينوس، دونك غادي نديرو اف موان جي. ولكن حنا دونك دابور لي دو فونكسيون سون كونتينيو، وعندنا اف دو اكس اكبر من جي دو اكس. علاش اف دو اكس اكبر من جي دو اكس الا مازال ما رسمناش الشكل؟ لان هنا عندنا الاكسبونونسيال راه من صفر حتى لبي، دونك راه غادي يكون الاكسبونونسيال اكبر من واحد، والكوسينوس عندنا اصغر من واحد، دونك غتكون اف اكبر من جي. دونك غتكون عندنا المساحة هي هادي، سي لا فالور ابسولو اف دو اكس موان جي دو اكس، اللي هي اكسبونونسيال اكس موان كوسينوس اكس. وبقى لينا بريميتيف والحساب. دونك بريميتيف ديال الاكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس، بريميتيف ديال الكوسينوس هي السينوس. دونك غتعطينا اكسبونونسيال اكس موان سينوس اكس من صفر حتى لبي. دونك الصورة ديال بي غتعطينا اكسبونونسيال بي موان سينوس بي اللي غتبقى عطينا هي اكسبونونسيال بي. الصورة ديال صفر هي اكسبونونسيال زيرو اللي هي واحد، والسينوس ديال زيرو هي زيرو، تعطينا اكسبونونسيال بي ناقص واحد. سنتيمتر كاري. علاش؟ المنظم ديال اي كيساوي واحد سنتيمتر، المنظم ديال جي كيساوي واحد سنتيمتر، دونك الجزء ديالهم غادي يعطينا واحد سنتيمتر كاري. دونك واحد اللي هي سنتيمتر كاري. دونك هذه هي المساحة ديال هذا الجزء. كملاحظة، هو هنا راه خدينا سي دو اف في سي دو جي. شي مرات راه هاد سي دو جي يمكننا نعوضوها بشي مستقيم. عور ما ناخدو لا كل دو فونكسيون، ناخدو لا فونكسيون اون فونكسيون مع مستقيم. القاعدة تقريبا تبقى كيما هي. دونك اون بو رومبلاسي C de G par la droite de l'équation y est égal à x plus b. Dans ce cas, المساحة هي f de x moins y en valeur absolue. وكنعوضو y بلا valeur ديالها. Et pour terminer, voici واحد deux exercices وغادي نشوفو التصحيح ديالهم في فيديو قادم إن شاء الله. دونك بالنسبة للتمرين الأول هو الامتحان الوطني 2016 الدورة العادية. دونك لا فونكسيون ها هي. دونك السؤال الأول سي دو كالكول سيت انتيغرال.
السؤال الثاني هو نحسب هذه المساحة بين سي دو اف و دي. شنو هي المعادلة ديال دي؟ هي جوج اكس ناقص جوج. دونك راه غادي نشوفو نيت الحالة الأخيرة اللي شفنا. sachant que D se trouve au-dessus donc الأضواء المستقيم يوجد فوق سي اف في المجال ال ضرب بلس انفيني، والعكس يوجد تحت المنحنى ديال دالة اف في المجال مول انفيني ال دو 4. ثم تمرين آخر هو أيضا الامتحان الوطني 2016 ولكن دورة الاستدراكية. دونك هادو هما المعطيات، وهنا يرى اف بوزيتيف، هنا يرى بين سي اف ولاكس دي زابسيس، سي دي اف اي لاكس دي زابسيس، أنا نسيتها هنا باردون. دونك هنايا ممكن ندير شي تعديلات، هنايا سي فوالا. دونك هاد ليكزيرسيس، دونك هنايا سي دي اف اي لاكس دي زابسيس، دونك هنايا اي او اكس et les deux droites x est égal à 1, x est égal à 2, sachant que f est positif sur 1, 2. دونك نتلاقى في فيديو قادم إن شاء الله من أجل تصحيح هذا التمرين. السلام عليكم.